اليوم سوف نذهب إلى التطبيقات العملية والتمارين العملية لهذا وكيفية تطبيقها، وما معنى أن يكون هنا لدينا انخفاض أقل من 100% أو أكثر. أيضا على جودة البيانات والتي قمنا بها فقد تمت على 7 مناطق. بما يخص الرقابة وإرسال تقارير الانطباع، نحن من المفترض علينا أن يكون عندنا خطة للتحسين، والتي يمكن إدراج هذه الخطة في برامجنا اللاحقة. شكرا جزيلا لكم، كان ملخصا جميلا. أي سؤال حول ما جرى وتم إعداده البارحة؟ ليس هناك. شكرا جزيلا. أشكرك. وعن النقطة الأخيرة التي ذكرتها فهي نقطة مهمة جدا، والتي يجب أن تكون أيضا كخطة منفردة هنا معنا. وأيضا الشيء المهم جدا أيضا هو التركيز على CMIB، فنرجوكم ضعوا هذا أيضا في الحسبان في EBI، يعني حتى يتم تضمينها في برنامج EBI. شكرا جزيلا. أريد أن أدعو الدكتور كمال ليقدم لنا مقدمة ملخص عن هذا اليوم.